أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعل لي خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون. اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعل لي خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون. اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعل لي خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون. اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعل لي خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون. اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعل لي خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون. اللهم لا تؤاخذني بما يقولون. اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعل لي خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون. اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعل لي خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون. اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعل لي خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون.
واجعل لي خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون اللهم لا تؤاخذني بما يقولون اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعل لي خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعل لي خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعل لي خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعل لي خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعل لي خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعل لي خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعل لي خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون اللهم لا تؤاخذني بما يقولون اللهم لا تؤاخذني بما يقولون